دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم. عرفني بنفسه وأخبرني بأنه المساعد للعلاقات العامة بخيمة أبها الدعوية. كان حديثه مفعما بالود. عرض لي طرفا من برامج الخيمة ودعاني لزيارة الخيمة ضمن برنامج ضيوف الشرف. جال في ذهني في البداية أنه يبالغ في حديثه، فقد ذكر لي مناشط كثيرة وأرقاما كبيرة. شدني حديثه الواثق عن الخيمة، فوافقت على الدعوة وبدأت الترتيب للزيارة. وصلت لموقع الخيمة وما أن ترجلت من سيارتي إلا واستقبلني أحد المتطوعين بابتسامة هادئة، وأخذني بعد أن عرفته بنفسي إلى مقر الضيافة لأجد أمامي مدير الخيمة ومساعديه، والذي عرض علي جدول الفعاليات وحدثني عن برامج الخيمة بقسميها الرجالي والنسائي. ثم حدثني عن برنامج ضيف الشرف الذي استقبل نخبة من المسؤولين والأعيان من داخل المنطقة وخارجها. وتوجت تلك الزيارات بتشريف صاحب السمو الملكي الأمير منصور بن مقرن بن عبد العزيز نائب أمير منطقة عسير، الذي تفقد الخيمة واطلع على مرافقها المتنوعة وبرامجها في القسمين الرجالي والنسائي. ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. أهلا بالمسك نقدمها يا ضيفا سكن الأعماق. أهلا بالمسك نقدمها يا ضيفا. ثم انطلقت مع مساعدي مدير الخيمة للعلاقات العامة للاطلاع على برامج الخيمة ومناشطها. في البداية كنت أتوقع أنني سأجد أمامي خيمة واحدة، لكنني فوجئت بمدينة دعوية متعددة الخيام والمرافق. وكانت الزيارة الأولى للركن التعريفي بمكتب الدعوة بأبها، حيث اطلعنا على مناشط المكتب وإداراته وأقسامه وأوقافه ومشاريعه المستقبلية. ثم كانت محطتنا التالية للمعارض المصاحبة، والتي حوت أركانا لعدد من الجهات الحكومية والخيرية والخاصة، ومن ذلك ركن مميز لجامعة الملك خالد، وجمعية تحفيظ القرآن الكريم بعسير، وجمعية آباء لرعاية الأيتام، والجمعية الوطنية لحقوق الإنسان. ثم اطلعنا على الأركان الخارجية لعيادات جامعة الملك خالد، وجمعية الكوثر الصحية، وجمعية عناية طبية. ثم توجهنا للبيت التراثي الذي ما إن دخلناه إلا وكان في استقبالنا فريق من الشباب الذين تعلو وجوههم البسمة، لنجد أمامنا ألوانا من الترحاب والضيافة الأصيلة. ومع رائحة العود والقهوة العربية استمعنا لأروع القصائد وأجمل القصص وأعذب النشيد. ثم أخذني مضيفي لخيمة الأشبال التي جذبتني بألوانها الزاهية وبرامجها الحيوية، لأجد تنوعا في البرامج التعليمية وبناء القيم في جو من المرح، وبأساليب مبتكرة وشيقة، وبفريق متخصص، كما حوت مساحة للمنافسات الجماعية والألعاب الهوائية. كانت زيارتنا التالية لخيمة الفعاليات الرئيسية، وقد استوقفنا رحابتها وجمال تصميم مسرحها وتجهيزاتها الفنية الحديثة من أنظمة البث والعرض والإضاءة والصوت التي يتم التحكم بها من وحدة التحكم المركزية بالخيمة. وكان في استقبالنا المساعد لشؤون البرامج الذي قال لنا بأن الخيمة هذا العام قد حوت بحق تنوعا ثريا من البرامج، فمن محاضرات لكبار العلماء والدعاة في كافة الموضوعات التي تهم الأسرة والمجتمع، وترسيخ العقيدة الصحيحة، وتعزيز مفهوم الأمن الفكري، والحديث عن التطوع والدعوة إلى الله على علم وبصيرة، إلى الاستضافات لكبار الشعراء الذين ترنموا بأعذب القصائد وألمع نجوم المسرح والإنشاد والإعلام.
وتم تقديم العديد من المسرحيات والمسابقات والمنافسات الترفيهية والترويحية والسحوبات اليومية، إضافة إلى الجائزة الكبرى وهي عبارة عن سيارتين وعدد من أطقم الذهب في القسم النسائي. وختم حديثه بأن مسرح الخيمة قد تشرف بإعلان عدد من الجاليات إسلامهم عليه وسط ابتهاج زوار الخيمة وروادها. انتقلت بعد ذلك مع مضيفي للجهة الأخرى، حيث كان في استقبالنا المساعد للخيمة النسائية، حيث استقبلنا في مكتبه الخارجي وحدثنا عن القسم النسائي الذي يشرف عليه فريق كبير من المتطوعات، وطلب منا الحضور في اليوم التالي في الفترة الصباحية لإطلاعنا على المخيم ومرافقه من الداخل. وصلنا في الوقت المحدد لندلف للقسم النسائي من الخيمة المخصصة للاستقبال. بدأنا زيارتنا للقسم النسائي بزيارة خيمة الفعاليات الرئيسية التي تميزت هذا العام بتنسيقها الجميل ومسرحها الفسيح، واطلعنا على برامجها المتنوعة التي تنوعت ما بين البرامج الحوارية والتربوية والإثرائية، كما قدم على مسرحها العديد من المسرحيات الهادفة والترويحية والأمسيات الشعرية. وتم استضافة عدد من الأكاديميات والمتخصصات في الجوانب العلمية والتقنية، وتم تقديم العديد من المسابقات، كما تم توزيع الهدايا والجوائز القيمة والسحوبات اليومية. ثم انتقلنا لخيمة جيل الهمة، والتي تم تخصيصها للأطفال، حيث احتوت عددا من البرامج المسرحية والترويحية والأركان التعليمية والألعاب، مع خيمة متخصصة للعناية بالرضع في بيئة آمنة وتحت إشراف حاضنات متخصصات، لتجد الأم الوقت الكافي للاستمتاع بمرافق الخيمة وقضاء أجمل الأوقات فيها. ثم زرنا خيمة سما التدريب، التي تنوعت برامجها ما بين الدورات المهارية والتطويرية والتقنية، وتم تقديم دورات في صيانة الجوال ومبادئ التجميل وفنون تغليف الهدايا ودراسة الجدوى للمشاريع الصغيرة. ومنها انتقلنا لخيمة للجاليات، التي قدم فيها العديد من الدروس بعدة لغات، واستفاد منها الموظفات والعاملات المنزليات، وشهدت الخيمة إسلام عدد منهن ولله الحمد والمنة. ثم اطلعنا على خيمة تاج الصحية، والتي يتم فيها إجراء بعض الفحوصات الطبية والتدريب على مهارات الإسعافات الأولية المنزلية، وتم توزيع العديد من المطويات والإرشادات الصحية. وختمنا زيارتنا للخيمة بالاطلاع على خيمة التسوق، التي لفتت أنظارنا برحابتها وتنوع خياراتها وبديع تنظيمها، حيث تم توفير عدد من أركان التسوق والأسر المنتجة، إضافة إلى أركان تعريفية لبعض الجهات الحكومية والخيرية والخاصة. خرجت من القسم النسائي فوجدت أمامي مدير الخيمة ومساعده للشؤون الفنية. سألته: هل هناك أنشطة مصاحبة وبرامج تقام على هامش الخيمة؟ أجابني بابتسامته المعهودة بأنه تم إقامة مسابقة للقرآن الكريم بالتعاون مع الهيئة العامة للرياضة بجوائز مالية قيمة، إضافة إلى دوري في كرة القدم على ملعب الكلية التقنية بأبها شارك فيه عدد من الفرق. كما تم تقديم برنامج تدريبي لنزيلات سجن أبها قدمه فريق التدريب النسائي بالخيمة. وكان سؤالي التالي: ومن الذي قام على إنشاء هذه المدينة الدعوية المميزة؟ فأجابني مساعده للشؤون الفنية بأن العمل لم يتوقف منذ بدء التحضيرات الأولى للخيمة وحتى اكتمال آخر جزء فيها، وبمشاركة 400 متطوع ومتطوعة في القسمين الرجالي والنسائي. عملوا ليلا ونهارا لتقوم هذه الخيمة على الوجه المطلوب وبالصورة المشرفة، وعملوا في كافة اللجان وقدموا الخدمة المميزة لزوار الخيمة ومرتاديها، بذلوا فيها أوقاتهم وجهدهم، هدفهم تقديم النفع لوطنهم ومجتمعهم، مقدمين كل ذلك برضا تام ودون أي مقابل. أدركت وأنا أغادر هذه المدينة الدعوية أن هذه الأعمال المباركة لا تقوم إلا بعزائم الرجال الذين يريدون خدمة مجتمعاتهم وبناء أوطانهم، وأن هذه المشاريع التنموية في المنطقة لا يمكن لها أن تقوم لولا الدعم الكبير من أمير الإبداع الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز،
ونائبه الفتي الأمير منصور بن مقرن بن عبد العزيز، شكر الله لهما وأجزل لهما الأجر والمثوبة، وبارك لهما في أعمارهما وأعمالهما. ولا أنسى أن أقول أيضا شكرا لكل من بذل ودعم، شكرا لكل من عمل وواصل الليل والنهار، شكرا لكم جميعا. خيمة أبها الدعوية 9 سنوات في خدمة المجتمع.